اهلا مره اخرى. دونك اهم حاجه واهم ليسون اللي عندنا في كاع هذا الكور هذا في كاش فوركس تريدر بوان كوم ريسك مانجمنت. ريسك مانجمنت هي الحاجه، هي النقطه اللي قليل التريدرز اماتور كيعطيو لها اهميه، واللي هي مهمه بزاف، واللي كتجعلنا ان الانفستيسمون ديالنا ما كيكونش واحد انفستيسمون بحال الشكل ديال القمار، بحال نشبرو واحد لاصون دلارجون نشبروها ننزلوها. هاي لا، هاد لاصون خصها واحد قواعد اللي واحد القوانين اللي ندوزو بها هاد الانفستيسمون هذا باش نقلو في الخساره ديال في كل خساره مثلا كتكون عندنا قليله، كتكون بيان جيري. كما كتشوفوا هنايا عندنا هذيك الماكينه ديال كتكون في كازينو ديال القمار. دونك الفوركس ديما ريسك مانجمنت باش ما كنتسماوش كنقمروا. بيان سور كاين شحال من واحد يقول لي راه حتى في القمار بنادم كيربح. اقول لكم واخا ميم سي كتربح قليل كيكونوا لي شونس انك تربح، وشحال من واحد كيربح كاع. هذا اللي كيربح في القمار هو البيرسون الوحيده اللي كتربح، وهو الكازينو. الكازينو هو اللي ديما كيربح في القمار. دونك ديما وحتى الكازينو نفترضوا تقول لي يقدر يخسر ولا شي حاجه، لا، كازينو ملي كيخسر كتكون الخساره ديالو بيان جاري، وقبل ما كيعطي الاخر ربح كيكون شحال من واحد خسر فلوسو في ديك لا ماشين مثلا باغ اكزومبل. دونك الكابيتال كنعرفوا اي انفستيسمون باش اولا في الفلوس، بغيتي الفلوس خصك تنزل فلوس. والكابيتال شحال الكابيتال باش تبداو به. دونك شحال من بروكر هي لا بلاتفورم فين كنعملوا لي تريد ديالنا، كنكزيكيتيو كننزلوا الكابيتال ديالنا وكنكزيكيتيو لي تريد ديالنا. دونك الكابيتال دونك نقدروا اذا كنتو مثلا ما مسجلينش في جروب في اي بي ديال كاش فوركس تريدر بوان كوم اللي عندنا فيه لي سينيال، واللي عندنا لوبجيكتيف ديالنا ما بين 600 و 1200 ديال بيبس شاك موا. كنتو تبداو ديريكتومون زعما ها بهاد لي كور بهاد لا باز هادي. دو بريفيرونس تبداو بالمينيموم ديال الفلوس اللي كيسمح لكم البروكر. كاين لي بروكر اللي تقدر تبدا حتى 25 دولار، تقدروا تبداو معاهم 25 دولار غا باش تيستيو الاستراتيجي ديالكم، باش تشوفوا كما كنعاود لكم دائما كاين فرق كبير انك تريدي بالديمو، تريدي بالفلوس غير 25 دولار فلوس غير. وكاين فرق عاود ما بين تريدي ديريكتومون 25 دولار وتريدي مثلا بواحد 2500 دولار ولا 1000 دولار، حيت بيان سور المونطون. وديما لي زيموسيون خصهم يتحيدوا في التريدينغ. ديما لا استراتيجي هي كلشي. استراتيجي لي ستاتيستيك لوناليز تكنيك هي كلشي اللي عندنا في التريدينغ. كنيفيتيو لي زيموسيون، كنيفيتيو داك انك تلونسي ان تريد وتبقى مقابلو. لا، عملتي لا عملتو لا استراتيجي ديسينيو، رسمتو لاناليز تكنيك لا شارت اكسيتيرا سيبور ريزيستونس، عملتو فيبوناشي ديالكم صافي. خصكم داك الاستراتيجي هذيك باش تيكزيكوتيو لو تريد ديالكم. خصكم تكونوا صافي متاكدين وثايقين بداك الاستراتيجي، تلونسي لو تريد، تخليو تكملوا لا جورني ديالكم ترونكيلمون مع حدكم عاملين تيك بروفيت ديالكم و ستوب ليميت ديالكم كما يجب. كما كتشوفوا ديما لا جيستيون ديال التريد ديما خصنا نحاولوا يكونوا الغاشيو ديال الربح اكثر من النيفو ديال الخساره ديال شاك تريد. نعاودو نرجعو دابا مثلا هنايا. دونك باغ اكزومبل هاد لا شارت هادي اللي عندنا، كما قلت لكم النيفو دائما د الربح خصو يكون اكثر من النيفو ديال الخساره. باغ اكزومبل هاد التريد هذا اذا اكزيكوتينا هنايا خصنا ديما نعملو ستوب زعما تيك بروفيت ديالنا اللي هو النيفو د الربح ديالنا يكون في هاد لابارتي هادي. النيفو ديال الخساره خصو يكون بلوز موان هكدا ثلث هادي. دونك هادشي كامل على حسب فوق بزاف عالي يوصل ثلاث المرات كثر من الاحسن. مثلا بهاد ليكزومبل هذا نقدروا مثلا اذا عملنا 7 د التريد
حتى اذا خسرنا حتى من 5 وجوج ربحنا، نقدروا نقولوا راه الكابيتال ديالنا يبقى هو نيت. حيت علاش؟ حيت كل تريد ربحناه راه فيه ثلاثه المرات هذوك اللي نخسروا. مثلا هنا اللي نخسروا هاد لابارتي الثلث، اما ملي نربحوا فوا 3. اذا الريسك مانجمنت بحال هادي مونطاني روس، الا بقينا ماشي مزيان متبعين الريسك مانجمنت ديالنا نبقاو طالعين الفوق، اون فوا نسينا وهملنا الريسك مانجمنت وبقينا كنزلو بحال القمر، ها شنو كيوقع في الاخر؟ كتوقع واحد لاشوت وكيطيح الكابيتال، وديك الساعه كنصدقوا حرقنا ديك الكونت ديالنا عند البروكر. الوغ شحال ريسكيو شاك تريد، شحال البورسونتاج اللي ريسكيو من الكابيتال ديالنا؟ دونك الناس اللي يدخلوا لي معنا في الفي اي بي، دونك حنايا في الجروب في اي بي ديالنا عندنا دي تريد بلاسي بار دي زيكسبير اون تريدينغ اللي مدوزين في التريدينغ اكثر من 7 سنين، واللي عندنا لوبجيكتيف ديال 600 ديال لي بيبس وحتى 1200 بيبس. اون ا في دي تيست، اون ا افيكتوي دي تريد في الديمو وفي الغيال، ايفيكتيفمون لي ريزولطا راه كاينين. والناس اللي ادخل بالكابيتال ديالها سون سينيال سون هذاك لي زاماتور لي ديبيتون اللي يبداو دو بريفيرونس ما يفوتوش 5%. علاش؟ نتوما باقي كتستيو، باقي كتجربوا لي استراتيجي، حاولوا تجبروا واحد لا استراتيجي، واحد الستيل ديال التريدينغ ديالكم اونيك اللي يناسبكم، وبيان سور كل واحد وكيفاش كيقرا لا شارت ديال البري. ونعاود نقول لكم فوركس تريدر فوركس تريدينغ شحال من واحد كيحسبوا بحال القمار، شحال من واحد كيتعامل معاه بحال هيدا جامبلين كيشبر فلوس وكيسيب. لا، كونوا نتوما عملوا اللعب، عملوا خذوا لا بلاص ديال الكازينو. نتوما هما اللي كتجيريو كلشي، كتجيروا الربح ديالكم، حتى اذا خسرتوا كتكون الخساره بيان جيري، اللي ماشي بحال ديال الجامبلر ديال القمار ديال كيشبر وكيخسر البودجي ديالو في ضربه واحده وكينزل داكشي عشوائي. الوغ ديما خذوا الحسيطات ديالكم، ما تفوتوش الناس ديال السينيالات، ما تفوتوش اكثر من 10% ديال الكابيتال ديالكم. مثلا دخلتوا عملتوا واحد الديبو ديال $1000 في شاك سينيال في الجروب في اي بي نصردوا لكم، ما تريسكيوش، ما تفوتوش $100 في جوست ان تريد. $100 بيان سور على حسب لي بيبس غاني، يعني نقدروا نربحوا حتى $300-400 في شاك تريد. حتى اذا خسرنا مع كنصردوا لكم داكشي بالستوب ليميت ديالو والتيك بروفيت ديالو، نقدروا مثلا $100 نقدروا نخسروا غرون ماكس 40% ديالها اللي هي $40. بيان سور كيبقى لنا البودجي وكيبقى لنا ديك لاصوم ديك الكابيتال، وبيان سور كيكونوا دي تريدز اللي هما غانيون. هذاك بورسونتاج ديال لي تريدز غانيون عندنا كيوصلوا حتى ل 91%، ولي بيبس عندنا اونتر 600 بيبس و 1200 بيبس. دونك كيما كتشوفوا هنايا ميم سي وقع لنا اون شوت خساره كنكونوا بيان بروتيجي، الكابيتال ديالنا محمي، كنكونوا بيان مريسبكتين مزيان الريسك بار تريد. دونك دابا ندوزو لي لوسون اللي ماجا اللي نهضروا على الميتا تريدر كومون ليي كونيكتي ميتا تريدر مع لو بروكر ديالكم، كيفاش نفتحوا ميتا تريدر غا باش نعملوا كونت ديمو pour tester les signaux ou là pour tester les stratégies ديالكم بالسيبور ريزيستانس، بتشوفوا les chart patterns les formes graphiques اللي يسكنوا في كاع لي شارت، و بيان سور تقدروا كاع عاود تيستيو عاود لي سينيال ديالنا باش تشوفوا، باش ديك الساعه ديريكتومون غتباسيو كونت لايف باش تربحوا الفلوس من الفوركس تريدينغ.